كما قلت لكم جاونا الخطابة بزاف، الجزائريين كاع حبوا يخطبوها، جا طبيب، جا صحافي. وقهوة حليب، هذا ما وكاجي. لا لا تحصى، لا تحصى باليدين. جاو بزاف بزاف، جاو بزاف، surtout جا قاضي، ولا غير 1000 واحد. صح هي ما حبش تتزوج، قالت لي ما نتزوج حتى نكمل الحلم تاعي. ان شاء الله الحلم هذا ان شاء الله يديها لبعيد. ان شاء الله بربي. ان شاء الله يديها كاليفورنيا، نيويورك، علاش لا لا. جاوني بزاف من كل أنحاء. ولا غير كانوا يعني يطبطبوا بزاف بزاف بزاف، كان كل يوم يطبطب واحد، كل دقيقة يطبطب لي واحد. والله ملك الجمال الجزائر. اليوم بنتي شرفتني بزاف وراني مسرورة بها لأنها مثلت كل الشعب الجزائري ومثلت الوطن العربي وكل أنحاء العالم، والناس كاع يتيك عيطوا لها في الفيسبوك. كيفاه؟ عيطوا لها في الفيسبوك باش يتصوروا معاها. الله يصفر وجهك ان شاء الله، porte malheur.